السلام عليكم بنياتي، كي دايرين؟ لاباس؟ مبارك عواشيركم، مبارك عواشيركم، تعاوشروا وتعاودوا. الله يدخل عليكم سيدي رمضان بالصحة والسلامة وبالرزق والبركة. الله يعاونكم، الله يحفظكم. قديت داكشي ديال اللوز، ها اللوز قديت كيلو ديال اللوز، قديت كيلو ديال الكاوكاو، قديت القرفة. هذا اللوز باش غنذوق، ها هو اللوز باش غنذوق، ها هو اللوز باش غنذوق. هذا الزبيب، هذا حب رشاد، هذا النافع، ها هو. هذا جلجلان، ها هو عندي جلجلان منقيه مصايبه، ها هو منقيه ومصايباه. هذا جلجلان مزوق به. هذا النافع، هذه حبة حلاوة، هذه الجرارة ديال الشباكية، شريت الدلاكة، ها هي الدلاكة، دلاكة زوينة شريتها، ها هي دلاكة زوينة شريتها، شريت هاد الطبيصلات. شريت هاد الجرارة الشباكية، شريت هاد الميعنات، ها هما غسلتهم من الغبرة. شريت هاد، شرات الحاجة هاد الماكينة حتى هي نسيت ما وريتهاش لكم، هادي اللي عاونتها باش طحنات، فالصراحة نفعاتها الصراحة. فان شدات وحمراتو، خدت هذا اللي شكله كبير شوية ماشي الاخر اللي كيكون بحال مطحون، هذا اللي هو كامل مزيان. فالماكينه هذه ديال شراتها ديال لاماكوم، صراحة نفعاتها في السلو، طحنات فيها كل شيء، داكشي اللي كانت وراتو لكم في الاول طحناتو فيها. هنا السده ديالها ساهله، بحال ما كتبغي تسدي الكوكوط فيها واحد الفتيحه راه كتبان لكم، فتيحه في اليمين وفتيحه في اليسار، يعني ملي كتبغي تسديها كتسديها، ملي كتبغي تسديها هكا كدوريها بحال كدوري الكوكوط، ومن كتبغي تسدي عليها مزيان كتسدي العكس ديال الفتيحه، بحال الفتيحه في اليمين انت كدوزيها في اليسار والعكس. فبوطونه كتكون في اليمين وحده في اليسار. كتاكدي مزيان بانك سديتيها عاد بداي تخدميها، فساهله ساهله لا في الحلان ولا في السدان، غير هي ما كتبغيش انك تحليها وال prise باقي كاين، يعني ما تحلي ما ديري ال prise تشعل هاد البوله حتى كتكوني سديتيها، وثاني ما تحليها حتى تكون هاد البوله طفات، يعني حيدتي ال prise. فانا راه دايرين خصوصا بالنسبة للدراري الصغار هي صعيبة، والصراحة نفعاتها مزيان، كتستاهل صراحة، حتى ثمنها مناسب ماشي شي حاجة غالية، وكتنفعنا في هاد. غير حنا شرينا هاد الصغيرة باش ما كتاكلش في الواط بزاف، ما كتاكلش يعني في الضو بزاف، ما كتستهلكوش، وفي نفس الوقت حنا راه ما غنحتاجوهاش بزاف، غنحتاجو غير هنا الشوفان كاين اللي طحنا نصو، يعني كاين اللي مطحون وكاين اللي خليناه صاين، بحال اللي كنديرو نفس الطريقة اللي كنديروها للزنجلان، حتى الزنجلان كاين اللي مطحون وكاين اللي كنخليوه صاين. من بعد ما طحنا الشوفان شوف شكلو كي كيكون بودر صراحة، كطحنوه مزيان كتخليه، فخلينا نص اللي هو يا مهروش شوية وشي واحد اللي طحناه بحالو بحال الدقيق يعني. هنا كنقلي في اللوز، ها هو كنقلي فيه، ها هو اللوز، ها هو حمرت الكاوكاو، ها هو اللوز، ها هو حمرته، ها هو ها هو حمرته، ها هو. هنا الشكل النهائي ديال سلو. الصراحة المقادير كانت وراتهم لكم الاولين. فكطحن النافع، حبه حلاوة، كدير جوج القرفه، كدير الكوزه حتى هي دارتها، الدقيق محمر حمراتو في الكوكوط، اللوز والكاوكاو حتى هو يا حمراتو، كاين اللي كتهروشهم، كاين اللي خلاتهم صينين باش يعطوا واحد الشكل. الشوفان حتى هو كاين اللي طحناتو كله، كاين اللي خلات منه شوية، كاين اللي زنجلات هو البلدي طحنات منه شوية وخلات شوية حتى هو زينات به. بحق السلوجه خطير في هاد رمضان وكينفعنا حنا جميع المغاربة. الى هنا كنقولوا رمضان كريم عليكم وعلى جميع احبابكم فين ما كنتو في المغرب وخارج المغرب. ومن قناة الشاطره كنقول لكم رمضان كريم وكنتمنى لكم الصحة والعافية ان شاء الله. والى رمضان الجاي ان شاء الله نتقاسموا معاكم الشهيوات اكثر. كاين شي مراحل ديال سلو ما سجلناهاش، ولكن مرة ثانية ان شاء الله.